السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد. ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو فاتم الصحه والعافيه باذن الله، وكالعاده وصفه جديده ومفيده من طبيعه الحال. نتمنى انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخر لانها وصفه مهمه بزاف، وما تنساوش كذلك تشاركوا الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا، واللي مازال ما دارش اشتراك يدير اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد ومفيد. وما تنساوش لايك كذلك باش تشجعونا باش نقدموا دائما كل ما هو مفيد من طبيعة الحال وعن تجربة. كيف ما عودتكم دائما وصفة اليوم وصفة مجربة وكنستعملها من زمان من زمان، اللي هي سهلة وبسيطة. احيانا يعني كيكون عندنا واحد الحوايج كيكون عندنا في البيت ولكن ما كنستعملهمش دائما، وكيكون عندهم يعني المميزات وواحد الفائدة كبيرة. كيف ما الثومة، يعني الثومة هي العنصر اللي غنهضروا عليه اليوم، وهي الوصفه اللي غنستعمل لكم اليوم. وصفه خفيفه سهله، فيديو نتمنى انكم تتبعوه حتى الاخر، فيه فقط 4 ديال الدقائق، ولكن المحتوى ديالو محتوى كبير. كيف ما قلت لكم، هاد الثومه وغتشوفوا معها الحليب هنايا، يعني جوج ديال الحوايج، الثومه والحليب هما اللي غنستعملهم. كتصلح الحساسيه، كتصلح الكحبه يعني الكحه او السعال، سواء الوليدات الكبار ولا الناس الوليدات، عفوا الوليدات الصغار ولا الناس الكبار، بجميع انواعها. يعني وصفه سهله بسيطه. كيف ما قلت احيانا كنتهاونوا في بعض الحوايج اللي كيكونوا في المتناول ديالنا وكيمشي الواحد يجري للطبيب. الثومه كيف ما كتعرفوا كاملين راها مضاد حيوي طبيعي 100%. كتقوي المناعه في الجسم، كتزود الجسم بزاف ديال الخصائص. غادي نحتاجوا واحد 4 ديال الفصوص ديال الثومه تقريبا، جهد معلقه صغيره، وغادي نحكوهم في الحكاكه. غادي نخلطوهم مع كاس ديال الحليب. كتعرفوا الاطفال كلهم كيشربوا الحليب. غادي نخلطوه مع كاس ديال الحليب، نخلطوه مزيان، ومن بعد غادي ناخذوا داك الحليب وغادي نسخنوه. قلنا معلقه ديال الثومه محكوكه صغيره، وغادي نسخنوا الحليب ديالنا يعني حتى يسخن مزيان باش ديك الثومه تطلق فيه. ومن بعد غادي نستعملوه كشراب قبل النوم، مباشره قبل النوم. يكون واحد يعني كلا يعني من قبل تقريبا، من بعد الاكل بواحد ساعتين ولا ساعه ونص على الاقل. ومني كيبغي ينعس كتشربوا، سواء كيف ما قلت لكم الوليدات الصغار ولا الناس الكبار، تشرب هذا الكاس هذا ديال الثومه والحليب وينعس الواحد. صدقوني راها يعني عندها واحد الفعاليه كبيره، كتنقي الصدر، يعني الصدر تاع الانسان ملي كيكون عامر بداك البرد وداك الشيء كتنقيه، كتحيد السعال. الا تبعتوها غير 3 ايام، ملي كيكون داك السعال اللي كيكون صعيب بزاف ديال البرد، كيكون داك الاختناق، غير 3 ايام وغتشوفوا النتيجه. يعني راها احسن 1000 مره، وكنأكد عليها احسن 1000 مره من داك السيرو اللي كيتشرى او داك الشراب اللي كيتشرى من الصيدليات. هذا صراحه انا كنستعملو من زمان، كنستعملو لولادي، كنستعملو لراسي، خصوصا مع البرد. راه من احسن ما يكون، كيداوي الحساسيه، كيداوي كذلك كيف ما قلت لكم الاختناق ديال السعال بجميع انواع ديالو، كيحيد البرد ملي كيكون واحد مخنوق من النيوف وداك الشيء. صدقوني راها من احسن الوصفات، نتمنى انكم تجربوها. وصفه سهله وبسيطه، يعني راها في متناول الجميع، حتى الوليدات الصغار. الحليب راه يمكن لهم يشربوه بسهوله، واخا كتكون فيه الثومه راه ما كتكونش فيه داك المجهده بزاف. يمكن لكم تحلوه لهم بواحد المعلقه ديال العسل، ولكن يفضل انه يتشرب بهذه الطريقه هذه. صراحه هذا من احسن الشراب اللي كما قدمت لكم قبل، يعني فيديوهات اللي كنهضر فيهم على البصله مثلا والعسل. قلنا البصله والعسل اللي كنت حطيت لكم من قبل. وهاد الوصفه هذه اللي هي الثومه والحليب راها من احسن الوصفات اللي كتداوي البرد وكتعطي مناعه للجسم وكتعزز يعني المناعه في الجسم. نتمنى انكم صراحه تجربوها وتتبعوها. نتمنى الفيديو ديال اليوم من الاعجاب ديالكم، وتشاركوه مع الناس اللي كتعرفوا. دمتم في رعايه الله، والى اللقاء في فيديو جديد ووصفه مفيده باذن الله.